Assalamu alaikum. Walaikum assalam. How are you? Good. أعوذ بالله بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سورة الناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. سورة اللهب. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب. After. After what? سيصلى. فيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. سورة الكافرون. سورة الكافرون. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون فيصلى نارا ذات ولا لهب أنتم. ولا أنتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. Okay, now start reading. First you should start a reading. Start Suratus. Why are you joining right now? Walaikum Salam. We have سورة Zakaria. زل Join after 15 minutes, okay? زل زلزي زل. زل I mean the سورة الزل سورتز. سورة الزلزال زل. زلزالي مدنية. They were coming like too quickly. Start. Start. إذا But they are coming. زلزلت Wait a minute, let me grab القمر أرسو زلزلما زلزة. زلزلما It's meme. Is it meme? زلزلة زلزالها Then وأخرج تلراد till الأرض Hello. Yeah, I'm ready. أث أث أثقل قلها أثقالها. أثقالها
ولا ولل و وقال وقال stir the قاف وقال وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث يومئذ يومئذ تحدث what تحدث تحدث أخبره أخبرها what did I say you so whenever you will see this alif أخبرها بأن ربك أوحى لها هي يومئذ يومئذ يصدر الناس what أفتاتا أشتاتا One more time. أشتاتا ليروا ليروا أعماهم أعمالهم أعمالهم after that one يعمل مثقال what's the repeat again repeat it again فمن يعمل مثقال لذرة خيرا خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا شر شرا يره
Okay, now start with me. Say سورة البينة. سورة البقية. بينة. بينة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين لم يكن الذين كفروا كفروا من أهل الكتاب من أهل الكتاب والمشركين والمشركين منفكين منفكين حتى ها حتى متى حتى حتى تأتيهم البينة. تتيم بينة. Where are you? Where are you looking? Look at the screen. تأتيهم تأتيهم البينة. البينة. رسول رسول من الله من الله يتلو مت- أم يتلو يتلو صحفا صحفا مطهرة مطهرة فيها فيها كتب كتب قيمة كتب بينة قيمة. قيمة. وما تفرق الذين وما تقررين وما وما تفرق الذين وفرق الذين تفرق الذين الذين أوتوا الكتاب أوتوا الكتاب أوتوا الكتاب أوتوا أوتوا الكتاب إلا إلا من بعد من بعد ما جاءتهم ما جاءتهم البينة. البينة. وما أمروا وما أمروا أمروا. Okay, just you should practice till here. 4 1 2 3 okay, line. Okay. Now recite Surah Al-Ma'un. أرأيت الذي يكذب بالدين وذلك الذي يدع اليتيم. Second one. ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين. This one. After you didn't memorize till now. I did. Then why are you not reciting? Repeat again. أرأيت الذي أرأيت الذي يكذب بالدين
فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين أم الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. You should perfect it, okay? Then inshallah we'll start on a Monday, new surah. Okay. Any first kalima? First kalima, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Meaning? There's no God except Allah. Prophet Muhammad, peace be upon him, Allah's messenger. Second kalima? Second kalima, أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Third kalima, سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Fourth kalima, لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وحي لا يموت أبدا أبدا ذو الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير. Fifth kalima. Fourth. I just did the fourth one. Fifth. أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا وهو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Okay, is it enough for today? Yes. Assalamu alaikum. Bye. Wa alaikum assalam. Bye.